شو هذاك اللباس هذا؟ وين يروح يدير تصاورو؟ في الشجر، في الحجر. والله ما ندير لك جا. قولي شو واش كاين ثما؟ القزوله والراهي تاعي. قول لي القزوله والراهي كيف نحطها في بيتي ما نصيبهاش، كاين جنون في ذي الدار. عباك انت انسان normal يحوس على cahier، كتاب، ام وستيلو، قزوله. انت قال لك واحد ديري الغلاف في كراسك وديري له القصاصات. قصاصات قصاصات. عباك في وقتنا ما نقولوش قصاصات، les étiquettes. étiquettes. Bon السكتي مابقاش تهضري، نزيد لك حاجة، البابيون يندار هنا ما يندارش هنا.